منتخبنا شباب العراق يطوي مباراة الأورغواي ويتحضر ويستعد لمواجهة المنتخب التونسي في المباراة الثانية له في كأس العالم المقام في الأرجنتين. السلام عليكم اخواني الاعزاء. اليوم منتخبنا الشبابي يستعد استعداد جيد للمباراة اللي ستكون المباراة المصيرية امام المنتخب التونسي. نعم، هنالك مباراة اخرى اللي هي امام منتخب انجلترا، اللي هي اخر مباراة في دور المجموعات. اذا فزنا على المنتخب التونسي وتعادلنا او خسرنا من منتخب انجلترا، راح نرجع لحسابات افضل اربع منتخبات ثوالث. ان شاء الله انه يكون العراق متاهل. ترى منتخبنا، خلينا نكون واقعيين، الاسلوب والتشكيله واللاعبين ما كانوا في يومهم، فصارت مشاكل. صراحة احنا نفسيا تعبنا من شاهدنا المباراة، لان كنا ننتظر. شاهدوا ابتسامة عماد محمد، ابتسامة عريضة، ويا رب انه تكون ابتسامته دائما حتى في اوقات المباريات.